يتقاسم سوريا ولبنان المصيبة الاقتصادية كما يتقاسمان الجغرافيا، إلا أن حصة لبنان هذه المرة هي الأكبر، فغياب هيكل الدولة الحقيقية وضياع الحكومة وتسلط رؤوس الأموال المتمثلة برؤساء الطوائف والأحزاب هبط بأداء الاقتصاد اللبناني إلى قاع لم يعرفه يوما، حيث سجلت الليرة اللبنانية أسوأ أداء لها في تاريخها عند سعر صرف وصل مطلع العام الحالي إلى 34 ألف ليرة للدولار الواحد، مضافا إليه أزمات أخرى كفقدان الوقود وبالتالي فقدان الكهرباء، وبوادر أزمة غذائية بتوقف واردات القمح الأوكرانية ومن ثم الهندية، وأخيرا انتخابات تشريعية تسفر عن حصص شبه متساوية دون أغلبية مطلقة لأحد الأركان المتباعدة، ما يجعل تشكيل الحكومة يمر قسرا من بوابة الائتلافات البرلمانية، الأمر الذي قد يطول أشهرا وربما سنوات. في سوريا الوضع مختلف بعض الشيء من حيث المضمون، لكن الشكل يكاد يكون نسخة كربونية عن لبنان، فالليرة السورية لا تعيش حالة الهبوط المدوي شكليا كما أختها اللبنانية، باعتبارها ممسوكة بقرارات حكومية حازمة تمنع بيع وشراء الدولار، إلا أن هبوط قيمة العملة السورية يظهر جليا في الارتفاع شبه اليومي للأسعار التي تضخمت بنسبة لا تقل عن 1000% خلال العام الماضي. وعلى الرغم من تنوعه مقارنة بالاقتصاد اللبناني، لن يكون من السهل على الاقتصاد السوري أن يتعافى قريبا، خاصة مع استشراء الفساد وتطبيق قانون قيصر للعقوبات الذي يقف حائلا أمام دخول الاستثمارات إلى سوريا، ما يجعل السوريين وبخاصة الفقراء منهم في حالة ترقب وانتظار، فيما تفقد نقودهم قدرتها الشرائية بشكل باتت فيه بعض السلع الأساسية مستحيلة التأمين.